أهلا بكم متابعي قناة أخبار عربية ومعلومات. بغودة حكيمي، اشنو اللي بينك وبين فاتي ما جمال؟ كنعرفهاش. اويلي، هذيك اللي قالت لك fuck you. فاتي جمالها، كنت كنتغدى بحال هكذا، كنضرب طاكوس وحصلتها كتشوف ليا في الفريت ديالي. ايوا على الاقل كنتي تعطيها غير فريته وحده. فريتة؟ مسكينه. والله ما طيح في كرشها بالله. زعما انت ولد الخير وكتبان عليك في الشكال. اودي ما عنديش مع بنادم اللي كيتبع كيك. علاش هي بعكاكه؟ اودي كون غير كانت بعكاكه راه هانيه، هذيك راه بعكوكه. كنت دايز بحال هكذا، هي تقول يا زياش viens ici une picture. وانت تقول ليها fuck you، ياك؟ لا، قلت لها fuck you. ايوا مسكينه، راه بقى فيها الحال وما جاهاش النعاس كاع في هذيك الليله. وتقلق ولا تفرقع، شنو غندير ليها انا؟ ضرب راسها مع الحيط. هادشي هادي وقيله بغات تضرب عليك. اخي حكيم، سير كتب كلشي لامك بحال حكيمي. مسخوط.